السلام عليكم، صحة تكونوا كامل ملاح. مرحبا بكم في نوفال فيديو نوفال موديول اللي هو بيولوجي انيمال. قبل ما نبدا نستيزيو لي ولايه شعلت فيهم النار. الحمد لله على سلامتكم، ربي يرحم لي مات ويعطيكم الصبر ان شاء الله. ان شاء الله ما نسمعوا عليكم غير الخير. نبداو بسم الله في نوتر بروميير شابيتر اللي هو لو تيسو ايبيثيليوم. عندنا نبداو نديرو قبل شويه التعريفات اللي قادرين يطيحوا في ليزام. عندنا هيستولوجي واش معناتها؟ Et un mot formé de deux mots grecs, اللي هما histo معناتها tissu, logos معناتها ou la logie معناتها la science. Elle correspond à la discipline qui permet l'étude de la structure microscopique de tissu ou des tissus. واش معناتها هذه؟ معناتها هاد الهيستولوجي هي la science اللي تدرس la structure microscopique des tissus. Donc نروحو نشوفو le tissu وشنو؟ c'est l'ensemble des cellules ayant la même structure et la même fonction. يعني التيسو هو مجموعة من الخلايا عندهم نفس البنية ونفس الوظيفة. دوكا l'organe وشنو هاد l'organe؟ il résulte de juxtaposition et combinaison de plusieurs types de tissus. معناتها هو مجموعة تاع مختلف لي تيب دو تيسو بصح عند يكونوا جوكستابوزيسيون، معناتها هذه قدام هذه عندهم نفس الوظيفه، كي يتلايموا يديروا نفس الوظيفه. شاك اورغان ا سا بروبر فونكسيون، يعني كل اورغان عندها وظيفه خاصه بها. عندنا لاباراي il correspond à un ensemble d'organes qui coopèrent à une fonction. exemple عندنا لاباراي ريسبيراتوار. لاباراي هي مجموعه من هادوك لي زورغان يديروا وظيفه واحده. واش حاب يقول لك بالمختصر؟ عندنا لو تيسيو هما مجموعه من الخلايا عندهم نفس الوظيفه ونفس البنيه. كي يتلايموا هاد لي تيسيو يشكلونا لورغان. هادو لي زورغان كي يتلايموا يتعاونوا يشكلونا لاباراي ويخدموا نفس الوظيفه. هذه هي. نروحو دوكا للكور تاعنا. عندنا l'épithélium وشنو؟ c'est un ensemble des cellules juxtaposées كما قلت لكم هذه قدام هذه jointives associées les unes aux autres، معناتها هذه مرتبطه بالاخرى باش مرتبطين par différents dispositifs de jonction، يعني مرتبطين بواحد الصوالح اسمهم لي jonction. ils se sont pas vascularisés، معناتها pas de vaisseau sanguin. هذا هو الابيثيليوم ولا لو تيسو ابيثيليوم. هذا ما فيهش لي فيزو سانغا اللي هما الاوعيه الدمويه. كيف يتغذى مادام ما عندوش اوعيه دمويه؟ يتغذى عبر هذا التيسو اللي جاي تحته واسمه لو تيسو كونجونكتيف. هذا معمر بلي فيزو سانغا، يعني هو عباره كومبلي على عن اوعيه دمويه. هذا كيف يبعث له الغذاء؟ هذا يبعث له على حساب عبر هاد لامبازال. هذه هي لامبازال يبعث له الغذاء عبرها. قال لك ils puissent leur nourriture de tissu conjonctif، يعني يدير غذاء لو تيسو كونجونكتيف. ils sont polarisés. واش معناتها polarisés؟ مع هذا معناتها عنده بول ابيكال، هذا اللي جاي الفوق اسمه بول ابيكال، وهذا الثاني هو البول بازال. سماوه بازال باسكو جاي قدام لا لام بازال. قال لك il se repose sur le tissu conjonctif، معناتها جاي فوق لو تيسو كونجونكتيف sous-jacent par l'intermédiaire d'une lame basale، يعني مرتبطين هاد لو تيسو كونجونكتيف مع لو تيسو ابيثيليوم بواحد رابطه ولا وسيط اللي هو لا لام بازال. دوكا عندنا دو تيب تاع ليبيثيليوم. عندنا ليبيثيليوم دو ريفيتمون الرول تاعو هو البروتيكسيون كيما الجلد، وعندنا ليبيثيليوم دو غلاندولار الوظيفه تاعو ولا سون رول هو لا سيكريسيون اللي هي الافراز كيما البنكرياس. نبداو بالنوع الاول اللي هو ليبيثيليوم دو ريفيتمون. واش قالك؟ ils sont constitués d'une ou plusieurs couches de cellules، معناتها يقدر يكون طبقه واحده ولا عده طبقات. étroitement juxtaposés jointives، يعني تكون لاصقه في بعضها بدقه. ils ne sont jamais vascularisés، كما قلت لكم قبل ما فيهمش لي فيزو سانغان. يكونوا بولاريزي، يعني فيهم بول ابيكال او لو بول بازال. عندنا تاني باللي الابيثيليوم سون كابابل دو ريجينيراسيون، معناتها قابله للتجدد. كما نشوفوا حنا الجلد تاعنا يكون دائما متجدد.
دوكا نروحو لي كاركتير دو كلاسيفيكاسيون، يعني كيف راح نفرقوا بين هاد الانواع تاع ليبيثيليوم دو ريفاتمون، باسكو فيه بزاف انواع. باه نفرقوا بين هاد الانواع تاع لو تيسي ايبيثيليوم نتخذوا 3 مراحل. الحاجه الاولى هو لو نومبر دو كوش، يعني عدد الطبقات. الحاجه دوزيام اللي هي لا فورم دي سيلول، يعني كيف جايين الشكل تاع لي سيلول. والشيء المرحله الثالثه اللي هي بريزونس دو سيلول بارتيكولير. نبداو بلو نومبر دو كوش. عندنا اوني ستراتيفيي، شوفوا عندنا لو نومبر دو كوش ياك. بون هكا عندنا لو نومبر دو كوش يتقسم 3، عندنا اوني ستراتيفيي، بلوري ستراتيفيي و بسودو ستراتيفيي. نبداو بالوني ستراتيفيي. واش قالك عليها؟ قالك اون كوش دو سيلول reposant tout sur la lame basale، معناتها هي طبقه واحده تاع هاد لا سيلول يكونوا كامل فوق هاد لا لام بازال، يعني ما كاش زعما وحده تكون ماهيش فوق هاد لا لام، تكون زعما هنايا ولا كامل يكون تحتهم فوق هاد لا لام بازال. يعطيانو تو لو بول ابيكال، معناتها كامل هاد لي سيلول يكونوا يطلوا على لو بول ابيكال. راح نشوفوا دوكا النوع الثاني اللي هما بلوري ستراتيفيي. واش قالك عليهم؟ دو او بليزيور كوش دو سيلول، معناتها زوج طبقات ولا اكثر من هاد لي سيلول. اون كوش ريبوز سور لا لام بازال et une seule couche en contact avec le pôle apical، معناتها تبقى واحده برك تكون فوق هاد لا لام بازال وتبقى واحده برك تكون طلع على لو بول ابيكال. دوكا نشوفوا النوع الثالث اللي هما بسودو ستراتيفيي. واش قالك عليهم؟ Tous les cellules reposent sur la lame basale mais tout n'arrive pas en surface، معناتها كامل يكونوا محطوطين فوق لا لام بازال مي ماشي كامل يكونوا يطلوا من لا سيرفاس. لي نوايو سون ا ديفيرون نيفو، معناتها هاد لي نوايو ما يكونوش في نيفو واحد كيما في هادو. شوفوا هادو يكونوا كامل لي نوايو في ان سول نيفو، مي هادو ما يكونوش كامل في نيفو واحد. واش معناتها؟ بلوغي ستراتيفي يكونوا كامل فوق هاد لا لام بازال وما يطلوش كامل على لو بول ابيكال. شوفوا نعاودوهم. اوني ستراتيفي قلنا يكونوا تكون اون سول كوش، يعني تبقى وحده تاع لي سيلول. نوايو يكون في نيفو واحد، يكونوا كامل فوق لا لام بازال وكامل يطلعوا على لو بول ابيكال. بلوري ستراتيفي تكون بلوزيور كوش، معناتها سواء تبقى زوج طبقات ولا كتر، نقولوا هكا. كامل نوايو في لو ميم نيفو، تبقى وحده برك تكون فوق لا لام بازال وتبقى وحده برك اللي تطلع على لو بول ابيكال. بلوس بسودو ستراتيفي يكونوا كامل فوق لا لام بازال بصح ماشي كامل يطلوا لو بول ابيكال. لي نوايو ما يكونوش في نيفو واحد، يعني يكونوا هكا ماشي كامل في نيفو واحد، كامل فوق لا لام بازال وماشي كامل يطلوا على لو بول ابيكال. دوكا نروحوا لا فورم دي سيلول. عندنا 3 انواع تاني. النوع الاول اللي هما بافيمونتوز، سو سون دي سيلول ابلاتي، معناتها يكونوا هكذا يكونوا ابلاتي. عندنا النوع الثاني اللي هما اللي هما كوبيك، يعني مربعه، سون دي سيلول هوت كولارج. واش معناتها؟ معناتها الطول يساوي العرض، يعني مربعه. دوكا النوع الثالث اللي هما لي سيلول بريزماتيك، يكون الطول تاعهم اكثر من العرض، يعني يكونوا الشكل تاعهم مستطيل. هادو هما لي فورم تاع لي سيلول. دوكا نروحو لا بريزونس دو سيلول بارتيكولير ولا لي سيلول بارتيكولير. وشنوهم؟ هما لي سيلول اللي يكون نوايو تاعهم قريب لا لام ولا بول بازال. هادو هما يعني كي يكونوا، يعني دوكا نشوفوا كيف نصنفوا هاد الخلايا، نصنفوهم على حساب لو نومبر دو كوش، لا فورم دو سيلول و بريزونس دو سيلول بارتيكولير. دوكا حنا في ليكزاما كيمدولنا اون شيما كيف نديرو العنوان تاعها ولا كيف نعرفوا واش من نوع تاع هاد الخليه ولا تاع هاد لو تيسو. كيف نديرو بور ليبيثيليوم بلوري ستراتيفي ياك؟
on va voir la dernière couche pour définir la forme de la cellule. كي يكون عندنا خلية فيها plusieurs couches de la cellule. نشوفوا الطبقة الأخرى، يعني عندنا هذه، نشوفوا الطبقة الأخرى بنديروا العنوان لهذه، ونشوفوا الطبقة الأخرى. قالك ils sont généralement pavimenteuses، يعني la plupart يجوا أبلاتي، هاد la dernière couche. دوكا بنديروا العنوان، لازم نتبعوا هاد المراحل. نديروا لو تيب تاع ليبيثيليوم، نقولوا اسكو ابيثيليوم دو ريفيتمون ولا دو غلاندولار. نديروا لو نومبر دو كوش، اسكو اوني ستراتيفيي ولا بلوري ستراتيفيي ولا بسودو ستراتيفيي. نديروا لا فورم دو كوش، اسكو هي جايه بافيمونتوز ولا كوبيك ولا. نديرو ديفيرونسياسيون ابيكال، سما اسكو كاين هذيك لا سيلول اللي يكون نوايو تاعها قريب ولا لا، اسكو كاين ولا ما كاينش، باسكو كاين وين تكون كاين وين ما تكونش. بريزونس دو سيلول بارتيكوليير، هذه هي. ميكروسكوب، يعني واش الميكروسكوب استعملنا، اسكو دو ترانسميسيون ولا دو بالياج. لا تكنيك اللي استعملناها والغروسيسمون، يعني فوا واش في 10 ولا في 40 ولا. عندنا واحد لي سيلول يسموهم ديسكواموند. وشنو هم؟ ce sont des cellules mortes، يعني ميتين، car elles ne bénéficient pas des nourritures de tissu conjonctif. شتو هذوك كي يكون عندنا زعما الجلد الطبقه الاخرى تاعو تموت، علاش؟ باسكو ما يوليش يلحقها لا نوريتور من التيسو كونجونكتيف. قلنا بلي هذا التيسو ايبيثيليوم ما فيهش لي فيزو سانغان، يعني الغذاء يجي من التيسو كونجونكتيف اللي يكون هنايا. هذه الطبقه الاخرى تولي ما نلحقهاش الغذاء، تموت عليها، هذه تروح من بعد ابخي تتجدد مع واحده اخرى جديده. دوكا نشوفوا لا ديفيرونسياسيون ابيكال. عندنا 4 انواع. هادو اللي يجوا هكذا، هادو هما اللي يكون عندهم نفس الطول، هادو يسموهم بلاطو ستريي. هادو اللي يكونوا كامل طوال نسموهم لي سيل. هادو اللي يكونوا وحده طويله وحده قصيره مختلف الطول تاعهم نسموهم ستريوسيل. وعندنا لي بوردور امبراس، هما تاع لي سيلول غينال، يعني تاع الخلايا تاع الكلى. هذا واش كاين في البريمير بارتي هذا تاع الكور. ندير لكم اون دوزيام بارتي على لو تيشي غلاندولار. صلاح تكونوا فهمتوا. تهلاو في روحتكم، تلاقاو في لو دوزيام بارتي.